السلام عليكم الإخوان الأصدقاء، مرحبا بكم أخوتي في كنتي ديال اليوم الأحد. تيران كروازي لاغوش تروازيام كورس رينيو تروا ديبار مع 5 و4 دوزيام بروف تروازيام كورس ريفيرونس 38 زائد 38. كورس أخوتي فيها 15 عود، فيها 7 هو الكرون فافوري ديال اليوم الغد، وكاين الآن في السيكونت شونس كاين 2 و 9 و 13 و 14 و 10. كاينين 8 ديال الخيول اولا 7 ديال الخيول ما بين لي فافوري في السيكونت شونس، وكاينين اخوتي الاوتسايدر كاين 12 و 3 و 5 و 4 و 8 و 15 و 11 و 6. ديرنيير مينيت هو رقم 7، ديرنيير سوكسي هو رقم 7. فارياسيون دو بوا 4 10 3 8 6. 5 ديال الخيول عندهم ناقص. اخر كورسة عند جوي اون جوي دو سيلونس في الكلير فونتين دوفيل شهر 10 كان ربحهم، وكان 6 دار نو بلاسي و 11 دار نو بلاسي. في لاكروازي لاروش الان دوزيام و 14 سانكيام. هذه هي كورس ريفيرونس. 9 هو اللي كان ربحهم غانيو، كان مشى ب5.7 52 كيلو. والرقم 6 كان دار نو بلاسي ب45. ودفرانش ميلودي كان دار نو بلاسي 11. على كل حال غادي ناخدو الرقم 7 58 كيلو، راكبة لي بواسون فولمر، غادي ناخدو هاد العود. غادي نزيدو غناخدو واحد العود اخر هو الرقم 2 مونتيغا. العود الثاني خصنا ناخدو عند 60 كيلو، كنظن الكات يعني 7 2 4. غادي نزيدو السيسة الإخوان بنجامين ماغيي، العود اللي كان دار نو بلاسي مع الرقم 9 9 0 7 3 اريتي في الهي 8 0 7 0. هاد العود لأول مرة غادي يمشي في التيران، لأول مرة غيدخل يجري في لاكروازي لاروش. عندو الكومبين كان مشى عليه باغون، وغادي عليه دابا بنجامين ماغي. كاتيجوري عالية بكل صراحة، كاتيجوري عالية نمشيو معاه، يعني يستحق ندخلو في البرونوستيك الرقم 6. معليش بشحال ما بغا يمشي. المهم خدينا 2 و4 و6 و7. غادي نزيدو الرقم 9 اون جوي دو سيلونس، عود ريغيلي، عود عندو التيغان، عود في المستوى الأول. خدينا خوتي 2 و4 و6 و7 و9. غادي نشوفو دفرانش ميلودي، العود اللي مشاو معاه عندو 5 ديال لي كورس. سابل دولون
في لا كونديسيون، كان دار الهانديكاب عاود بكل صراحة. آخر كورسة في لومان في لاغوش. المهم هاد العود كيمشي اوتسايدر عاودة غادي نتبعها كامل هاد العودة هادي واش تستحق تحط ولا لا. على كل حال حيت هاد جاكي نيكولو جوكر ما كيبغيش يخسر، ولكن بالنسبة للعود بان ليا شوية، ربما شوية ضعيف. رقم 11 غادي نمشيو عند 14 زاموجة. 14 فافوري غدا هاد العود. غادي ناخدو الرقم 14 اخر كورسة خسر مع الان. كانوا مشاو في 12,000 اورو، عنده كطرية في 12,000 اورو، وعنده ويتيام في 12,000 اورو في التيران كولو. هو ما عندوش مع التيران كولو هاد 14، ولكن تيبقى وارد رقم 14. نحسبو اخوتي شحال عندنا من عود، لان عندنا اخوتي 2 و4 و6 و7 و9 و14. 6 ديال الخيول اللي غادي نزيدهم. غنزيد الرقم 1 غراس اوف كليف. خديت هاد الواحد على ود الجوكر ماركو نوبيلي، واخا غادي فافوري تيبقى يقدر ياخد بلاصة غدا. واخر عود، هاد العود غادي يمشي كرو اوتسايدر، هو الرقم 8 كالفين. هاد العود تيدير التيران، ولكن في الريكلام لاغي ريكلامي في لاكروازي لاروس سيزيام، 5 لو 5 ريكلامي لاكروازي لاروس 12، لاكروازي لاروس 6. ربما يكون هو لا سيربريز، ديال غدا هو الرقم 8. هادو هما الخيول ديالنا، وبقى لي خوتي الا نودعكم وساعتكم سعيدة ومع السلامة.